Dans cette vidéo, on va voir les problèmes, les مسائل. Donc on commence par rappeler les étapes de la résolution d'un problème. نذكروا بالمراحل ديال حل المسألة. Donc قبل ما ندخلوا في هاد لي زيتاب، أول شيء هو خاصك تقرا بعدا لينونسي ديال البروبليم. إلا استدعى الأمر أنك تقراه عدة مرات باش يكون عندك فهم جيد للمسألة. Donc choix de l'inconnu، اختيار المجهول، mise en équation، صياغة المعادلة، résolution de l'équation، حل المعادلة. هاد لي دو زيتاب غنجمعهم في واحد ليطاب. vérification، هاد ليطاب غير اوبسيونيل، تقدر ديرها غير في الوسط. et enfin conclusion. دونك هاد لي زيتاب غتستعملهم الا كان عندك شي بروبليم اللي غتحلو ب اون ايكواسيون، شي معادله. هنا نشوفو لي بروبليم اللي غنحلوهم بلي سيستيم، بالنظمات. غنديرو كيلكو موديفيكاسيون لهاد لي زيتاب. دونك هنا ما غيكونش عندنا واحد لانكوني، غيكونو بليزيور انكوني. دونك شوا دي زانكوني، mise en système، résolution du système. دونك هاد لي دو زيتاب قلنا غنجمعوهم في واحد ليطاب. هاد ليطاب الي اوبسيونيل، اختياريه، تقدر ديرها غير في الوسط. ماشي ما كاينش حتى شي مشكل الا درتيها في الورقه ديال التحرير، وانما غير باش ما نضيعوش الوقت نديرو غير لا بروميير ايتاب. On va regrouper les deux étapes 2 et 3 dans une seule étape et on va conclure notre réponse par la conclusion. Je vous d'abord le premier problème. Un train est constitué à l'aller de deux locomotives identiques et de 10 wagons citernes du même modèle. Et ce train mesure alors 152 mètres de long. القطار مكون في رحلة الذهاب من قاطرتين من نفس النوع، ومن 10 ديال العربات اللي على شكل صهريج نفس النوع. والقطار الطول ديالو في هاد رحلة الذهاب 152 متر في الطول. Après avoir vidé le contenu de tous les wagons citernes, on décroche une locomotive et on ajoute 2 wagons citernes vides. ملي خوينا الشحنة ديال هادوك لي فاغون، هادوك العربات، فصلنا واحد اللوكوموتيف، فرقنا واحد القاطرة من القطار وضفنا عوضها 2 ديال العربات، 2 wagons citernes فارغين. Après ces changements, le train ainsi constitué mesure 160 mètres de long. من بعد هادوك التغييرات القطار أصبح الطول ديالو 160 متر. Déterminer la longueur en mètres d'une locomotive et celle d'un wagon citerne. حدد طول كل من القاطرة والعربة بالمتر. غنصغر لو بروبليم باش يبان كاملو في l'écran. Et voilà les images d'une locomotive et d'un wagon citerne. Locomotive هي المحرك ديال لو تران، وهي المسؤولة على الحركة ديال لي فاغون. دونك ديرو بوز للفيديو وحاولوا تحلوا هاد لو بروبليم. غنبداو دابا الجواب، ولكن قبل غندير واحد الرسم توضيحي غير باش نفهمو مزيان لي نونسي. دابا في لالي كان لو تران بهاد الطريقة، كاينين 2 لوكوموتيف في لي زيكستريميتي، وكاين عندنا 10 فاغون، 10 ديال العربات. دابا نفترضو انه المنحى ديال الحركة هو هذا، يعني راه استعملنا هاد اللوكوموتيف. دابا في لالي في رحلة الذهاب كان الطول ديال لو تران 152 متر. في الروتور بما ان هاد اللوكوموتيف ماتلينا محتاجينها، غنعوضوها، نبادلوها، نحيدوها ونبادلوها ب2 فاغون سيتيرن. دونك هاد اللوكوموتيف تعوضات بهاد لي 2 فاغون سيتيرن. واستعملنا دابا هاد اللوكوموتيف هي اللي غنستعملها في الرحلة ديال الإياب.
في رحلة ديال الإياب ولا الطول ديال لو تران 160 متر. دونك في لالي كانوا عندنا دو لوكوموتيف اي دي فاغون سيتارن. في الروتور نقصات واحد اللوكوموتيف، يعني بقات عندنا غير واحد اللوكوموتيف، وعوض هاديك اللوكوموتيف اللي نقصات عوضناها بدو فاغون سيتارن. يعني هنا كانوا عندنا 10، يعني دابا غيوليو عندنا 12. دونك واحد لوكوموتيف و 12 فاغون سيتارن. نبداو دابا لا ريزوليسيون. دونك لا بروميير ايطاب شوا دي زانكوني، اختيار المجاهيل. دابا هنا المجاهيل واضحين، هما دوك اللي طلبوهم منا في لا كيستيون. دونك سوا اكس لا لونغور دون لوكوموتيف، y celle d'un wagon citerne en mètres. ليكن x هو طول القاطرة و y هو طول العربة بالمتر. La deuxième étape mise en système et résolution. صياغة النظمة وحلها. وهذا هو السيستم اللي غيكون عندنا، حيت في اللالي كان عندنا دو لوكوموتيف. دونك 2 فوا x اللي هو لا لونغور ديال اللوكوموتيف بلس 10، حيت كانوا عندنا 10 فاغون 10 ديال العربات مضروبين في الطول ديالهم، إيكال لا لونغور دو تران، الطول ديال القطار اللي هو 152. في الروتور نقصات واحد اللوكوموتيف، يعني بقات غير وحده. دونك 1 فوا اكس، هاد 1 تقدر بلا ما تكتبو، بليس 12 حيت غيتزادو عندنا 2 فاغون سيتارن، يعني غيوليو 12. دونك 12 في إيكغيك اللي هو الطول ديال فاغون سيتارن إيكال 160، حيت الطول ديال لو تران 160. Donc on va nommer ces deux équations. غنسميو هاد جوج معادلات، معادلة A و معادلة B. Donc هنا pour résoudre ce système t'as le choix، عندك الاختيار soit la méthode de substitution ou bien la méthode de combinaison linéaire. يا تستعمل الطريقة ديال التعويض ولا الطريقة ديال التأليفة الخطية. دابا أنا غنختار la méthode de substitution، طريقة التعويض. علاش اختاريتها؟ حيت كاين هنا ان، يعني غيجيني ساهل نكتب اكس بدلالة y. دونك اكسبريمون x en fonction de y dans l'équation b. غنكتبو x بدلالة y في المعادلة b. ها هي المعادلة b، ويكفي انك تحول غير 12y vers le deuxième membre avec changement de signe. صافي انت لقيتي x égale 160 moins 12y. هاد لا غولاسيون غنسميها لا غولاسيون étoile. Après, substituons x par son expression dans l'équation A. هادشي دابا التعبير اللي لقيتي ديال x وغتعوضو في المعادلة الأخرى اللي مازال ما استعملتيه. حنا دابا راه استعملنا b، يعني خصنا نستعملو دابا A. دونك أنا كتبت في l'équation A غنحيدو x وغنديرو بلاصتو 160 moins 12y، يعني استعملنا العلاقة نجمة. هاد ليكواسيون بقى فيها غير y، يعني الا حلينا هاد ليكواسيون غنلقاو لا فالور ديال y. دونك باش تخلص من لي بارونتيز خاصك تنشر ب2. دونك انا حليت ليكواسيون في الاخير لقيت y ايكالا 12. دابا هنا بقى ليا نلقى لا فالور ديال x. المهم اي علاقه، اي معادله فيها x و y راه تقدر تعوض فيها القيمه ديال y، ولكن اسهل وحده هي لا غولاسيون ايطوال، حيت هي جاهزه بالنسبه ل x. يكفي انك تحيد y دير لا فالور وتحسب. دونك في الاخير لقيت x ايكالا 16. دونك الا بغيتي دير لا فيريفيكاسيون ممكن ديرها في الوسط. دونك هنا جو في باسي tout directement à la conclusion. Ainsi, la longueur d'une locomotive est 16 mètres et celle d'un wagon citerne est 12 mètres.